اتأكدتوا من الخبر ده قبل ما اقلب الدنيا؟ ما بقاش سعد الداني لو بس ما بقتش في سريره النهارده كده يا مافيا بتخطف ابني. ماشي. باسم انت فين يا حبيبي؟ انا هنا يا بابا، الحقني المافيا هيموتوني. ما تخافش يا حبيب بابا، انا هنقذك. امسك في الحبل ده كويس. مسكت، اسحب بسرعه يا بابا. هوب يا دين النبي، في ايه؟ الطياره مش قادره ترفعك يا عجل. انجز يا عم، المافيا جايين على هنا. سيب الحبل يا باسم بدل ما نموت احنا الاتنين. انا لو جرالي حاجه امك واخواتك هتبهدلوا. لا مش هسيب، يا نعيش عيشه فل يا نموت احنا الكل. خلاص موت لوحدك يا ابن الكلب. سامحني يا باسم، جري نص الجدعانه يا ابني. معقولة يا سعد ما قدرتش تنقذ باسم؟ اعمل ايه بس يا رفقي؟ انا اضطريت اكدب على ألفت واقول لها اني رحت لقيته ميت. انا مش عارف المافيا بتعمل معايا كده ليه. انت عارف انهم بيهربوا السجاير الصيني لمصر، والتوكيل بتاع السيجارة الالكترونية اللي انت خدته اثر على المبيعات بتاعتهم. يقوموا يقتلوا ابني يا رفقي. هد اللعب معاهم يا سعد، انت مش قد غباوتهم. انا صحيح خسرت معركه بس ما خسرتش الحرب. يعني ايه الكلام ده؟ ناوي تعمل ايه تاني؟ ناوي اضرب لهم توكيلات الحاجه الساقعه وهنزل لهم جيزه كولا. انت اكيد اتجننت يا سعد. احترم نفسك وانت بتكلمني، انا سعد الداني يا حيوان. سامحني يا رفقي. يا سعد انا خايف عليك، المرة دي موتوا ابنك، يا عالم ايه اللي هيحصل المرة الجاية. ما تقلقش يا رفقي، لسه عندي حسام الكبير. انا فرحان قوي يا بابا انك ركبتني معاك عربيتك الجديده. امال ايه يا حس؟ ده انت ابني الوحيد بعد باسم اخوك ما مات، ودي اقل حاجه اعملها لك. طب وبالنسبه لجيزه كولا مش هتخليني امسك الشركه؟ انا حسام مش عاوز احرق لك المفاجاه، انا خليت عمك فوزي يظبط لك ورق اداره الشركه. يلا يا حبيبي يا بابا، انت اعظم اب في الدنيا، بس انا خايف من المافيا لا يموتوني زي باسم اخويا. يموتوك؟ انا هعتبر نفسي ما سمعتش حاجه. انت عارف العربيه اللي انت راكبها دي مالها يا بابا؟ مالها؟ دي ضد الرصاص يا حسام، انا برضو لازم احميك. هتعمل ايه يا بابا؟ هثبت لك انها ضد الرصاص. اي عيني حسام، عيني الرصاص ردت في عيني يا بابا، عيني راحت. اي الله، جرالك ايه؟ فين ابوك يا حسام؟ حسام، حسام، لا عملوها الكلاب، عملوها الكلاب. انا سعد الداني، انت مين؟ انا فوزي ابن عمك يا سعد. بهزر معاك يا ابو الفوز. بتهزر معايا وانا محروق؟ صحيح انك ما عندكش دم. انا بضحك عشان انسى يا فوزي، عيالي الاتنين ماتوا واضطريت ان احرق المجموعه وانتوا فيها عشان المافيا ما يلوش دراع بحد منكم. يا نهارك زي وشك، دي ألفت وبناتك الاتنين كانوا جوه. ما انا عارف. لو كمان رفقي كان جوه وكلهم اتحرقوا ما عدا انت يا نمس. انا برضو اللي نمس، ده انت داهيه يا سعد. كده بقى العب مع المافيا بقلب جامد. انا عندي سر مخبيه عليك يا سعد، وجه الوقت ان اقول لك الحقيقه. ومخبي ده كله يا فوزي؟ انجز قول قبل ما تموت. يا سعد انا اللي كنت السبب في موت حسام. ايه؟ بتتكلم جد يا فوزي؟ انا سعد الداني وبحذرك لو كنت بتكذب. ايوه يا سعد، العربيه اللي كنت راكبها انت وحسام ما كانتش كلها ضد الرصاص زي ما انت فاهم. انا جبت لك الاوبشن اللي اقل منها، اللي فيه الصاج بس اللي ضد الرصاص. ليه عملت كده يا فوزي؟ الصراحه اتعذرت في قرشين واخدت من فلوس العربيه، وانا اللي اعتبرتك اخ ليا. ارجوك يا سعد ارحمني من عذاب الضمير، موتني عشان اكفر عن ذنبي. بس كده انت تؤمر. هتعمل ايه يا مجنون؟ هولع فيك تاني عشان انت متحرقتش اولاني. لا يا سعد، لا يا سعد.